زواوي يحيوش ورئيس بلدية العنصر بويحي محمد، علاش ما خلاوكمش تدخلوا في الزيارة تبون إلى محطة تحلية مياه البحر بكابلون بعين الكرمة؟ علاش منعوكم؟ هذا أمر خطير. Ça veut dire راهم السلطات العليا في العاصمة راهم يصنتوا لايفات سيد احمد بن عطيه، واش راه ينشر سيد احمد بن عطيه، راهم يسمعوا لي لما قلت باللي انا بويحي تسيبه في قصر في الحرس الجمهوري ويخرج اسرار، وقلت باللي انت يا زواوي يحيوش رئيس بلديه بير عين الترك عفوا، راك مديت autorisation لهشام بن علي صاحب ترقيه بن مليسه باش يبني اوتيل قرب المحطة الجوية اللي تابعه لوزارة الدفاع، مطار بوصفر. راهم يسمعوا لي. الدليل انهم ما خلاوكمش، طردوكم، خلاوكم تدخلوا la délégation تاع تبون من جا وشنقريحه من جاو عين الترك العين الكرمة كابلون، وخلاو ال maire تاع بوصفر خلاوه يدخل. الحمد لله.